السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم الوصفه ديالنا في التحضير ديال القضبان ديال اللحم الغنمي، وكذلك الكفته ديال اللحم الغنمي. يعني الطريقه ديال التتبيل ديالها كيفاش كنتبلوها، كيجيو لذيذين بزاف وتيجيو بنينين، وكيف ما كنعرفوا بانهم هادو ضروريين في العيد الكبير. طبعا هذا الفيديو راه شويه معطل، انا كنت صورته شحال هادي، دابا عاد كتب لي باش نقدر نمونطيه ونلونسيه في اليوتيوب. نتمنى ان يعجبكم الفيديو ونخليكم مع الوصفه. فبسم الله كنبداو بالثومه والملحه. فاول حاجه كندقوا الثومه والملحه. انايا تقريبا دقيت راس صغيور ديال الثومه، درت معاه داكشي اللي يعني الملحه تتبقى ديما على حسب الذوق، واش بغيتيها كثيره ولا قليله، وكندقوها مزيان حتى كتولي بحال اون بات. فهنا اولا غنتبلوا اللحم. هنا عندي كيلو ونص ديال اللحم هبره ديال الغنمي، درت فيها معلقه كبيره ديال الثومه والملحه، معلقه كبيره ديال سكينجبير مطحون، معلقه كبيره ديال القزبور حبوب، معلقه كبيره ديال التحميره، نص معلقه ديال البزار ولا غير راس معلقه ديال البزار، وراس معلقه ولا نص معلقه ديال الكمون، وطبعا السودانيه حتى هي على حسب الذوق. كنزيدوا معاها واحد 3 ديال المعالق كبار ديال زيت البلديه، باش هذيك زيت البلديه كتساعدنا في اننا نمزجوا مزيان داك الخليط ديال التوابل، وتنحاولوا نخلطوا مزيان، يعني كندعكوها مزيان بيدينا، سمحوا لي، كندعكوها مزيان بيدينا حتى كنتاكدوا بانها تمزجت تماما، يعني اللحم كله وصلته العطريه. تنغطيه وكندخلوه للثلاجه. من الاحسن يتماغ هنا ليله كامله في الثلاجه، على الاقل ليله، يعني ماشي على الاقل ليله يبقى في الثلاجه. ندوزو دابا للكفته. هنايا عندنا كيلو لارب ديال الكفته الغنمي مطحونه على اليد، حنا طحناها في الدار. فحتى هي كنزيدوا ليها الثومه والملحه، كنديروا غير نص معلقه ديال الثومه والملحه، نص معلقه ديال سكينجبير، هذا القزبور حبوب نص معلقه ديال التحميره، شويه ديال البزار وشويه ديال الكمون، وطبعا السودانيه كذلك حسب الذوق، على حسب واش كتبغيها محرره ولا لا، وجوج معالق ديال الزبيته بلديه. كذلك تنخلطوها مزيان بيدينا حتى كيمتزج ديك العطريه، كتدخل مزيان مع الكفته وكتمتزج مزيان مع الكفته ديالنا، وتنغطينا مزيان. عاد باش كنشويوها. هو القضبان والكفته، بالخصوص القضبان الكفته في حقيقه من الاحسن تشوى في نهارها، يعني من الاحسن ما تباتش. بالنسبه للقضبان راهم كيصبروا تيبقاو في الثلاجه يعني حتى ل5 ايام. حنا معروفين في المغرب يعني تنديروا القضبان بزايد، وفيما كيجيك شي واحد يعني ضيف كنحطوهم مع الاتاي، يعني باش كنذوقوهم من الحمد العيد ديالنا، باش كنذوقوهم من العيد ديالنا. فاحنا هنايا صافي درنا اللحم ديالنا في السفافد، ودابا بدينا كنشويهم على الفاخر. طبعا من الاحسن الفاخر، الانسان اللي ما قدرتيش ما عندكش الفاخر طبعا ممكن دير شويه ديال الضوء، او ممكن حتى في الفران، او لا ممكن ديريهم كباب مغدور. انا تيعجبني الكباب مغدور، داكشي اللي كيبقى في الاخر ديال القضبان، من كيبقى شي شويه ديال اللحم في الاخر تيكونوا ترقدوا واحد 4 ايام في الثلاجه. انا كنديرهم طاجين كباب مغدور كيحمقني. فمهم هنايا كدرناهم في القضبان وتنشويوهم طبعا حتى كتحسي بهم بانهم طابوا وتحمروا. اصلا لان غير هبره راه ما كياخذش بزاف د الوقت. وكذلك الكفته ممكن ديريها حتى هي في السفافد، ممكن ديريها بعردات او لا اقراص، تبقى هذاك اختياري، وكتشويها وكيجيو بنينين ولذيذين.
تاكلوهم بالصحه والعافيه ان شاء الله. ونتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.